السلام عليكم. هذا واحد الجنسية ديال العار وديال الدل. المهم حنا غادي نفضيو معاها كاع اللي ما كتعتبرش البشر وما تعتبرناش كاع الانسان والانسانية. هذه نديروها مع على اصل سي الزبدة فيها. على كثرة الغدايد كنشوف شي ناس قطعوهم، ولكن انا غادي ندير لكم قضية اخرى اكثر من التقطاع. هي هكا، هذه هي احسن طريقه لدولة العار والخزي واللي كتجبر. هذه على ود من شدوهم اليوم داروا لهم على ريوسهم بحال بانهم قتله قوم قريش. نعالكم الله اللي جمعني معكم. شفتوه؟ اوكي، شعل لي العافية فضل في دولة العار والخزي. ما بغاش تشعل فيكم العافية مصافي. شوف ال passeport ديالكم بغاش يشعل فيه العافية. ولكن والله تنشعل فيه العافية بالرب. هات شوف كوم دابا تبرعوا ليا مع راسكم. سير الله يشعلها فيكم بحال هكا ان شاء الله. والله يشعلكم فيها هكا في جهنم ان شاء الله. بحال هكا نشوفكم تتقلقوا نتوما السياسة ديال العري. هات تمتعوا ليا مع راسكم. شوف barbecue pan مثلا تهليت فيكم. غنشوفكم وجدت تقلع. هذا اللي كيتسمى الوقوف ديالنا بجانب ديال الزفزافي والحراك ديال الريف. الحكومة المغربية ما عليك الله صبا صبا. اوكي كملتي تكرملتي؟ اوكي تكرمل دابا. يلا السلام عليكم.